بسم الله الله أكبر. وهذه الشاشة شغالة. هذا الآيماك 27 إنش البطل. يا الله والله جرمت أنا. أنا خلص من المغرب زين. الحين بالنسبة لل SSD SSD بالأزقار. يبيلها توليعة زقارة ومخمخة، لأن العملية جدا مو سهلة. أول شي خلينا نجيب هذا. الحين يا اخواني ولا زقارة ونتوكل على الله. نفتح الهارد ديسك الواحد تيرا. هذا الكيبل ماله نتأكد أول شي يركب ولا ما يركب ال SSD عشان ما نفتح الفاضي. اوكي شغلناه تمام. الحين نفتح ال SSD الهارد ديسك ال 1 تيرا. ممكن يفتح ولا زقارة ولا زقارة. نفكر شوي المخمخ لأن هذا فتحته غير 21 إنش. الحين أوكي هذا الكيبل مال الساعة. نشوف الثاني خطأ هذا.
أروح أشتغل وأنا أرجع بصراحة، جهاز غالي وخايف أخربه. إذا خرب يعوض الله، وإذا ضبط الله يرزقنا إن شاء الله. أهم شيء إن الواحد يحاول. تيرابايت مال الشركة سيجيت وهيتاشي، كاتبين لنا هيتاشي، الإعدادات مكتوب هيتاشي لكنه طلع سيجيت. عرفتوا؟ باقي بري وينه؟ الحين طيب هذا مقاسه. طيب احنا خلنا نرجع الهارد ديسك مكانه، حط هذا هني تحته ونشوف يركب ولا لا. ليش تسوي مشاكل؟ شيلها نحطها برا ليش؟ خلنا مكانه. اوكي 100%. تمام تمام تمام. وصلت. نتأكد إن شاء الله. ليش مو مخلي كذي أحسن؟ كذي أحسن؟ أو لا كذي، كذي هو المناسب. بس هنركب نتأكد قبل ما نلزق وقبل ما نسوي أي شيء علشان شغلنا صح.
خلطنا برا خلطنا برا خلطنا برا. خلينا نرجع نركب. ما حبيت إني أشيل الهارد ديسك علشان